شو لسه ما طبت من الرشح يا أرفيند؟ لا يا أستاذ. ليش ما أخذت أدوية؟ عم آخذها. هون مكتوب هي. أستاذ، ما رح تعطيني مكافأة بمناسبة العيد هاي السنة؟ ليش ما أخذت؟ لا أستاذ. شو هالإهمال هاد؟ لعما كان رح يخنقني. منيح انه غاب عن الوعي وتركني اعيش. يلا قوم. سيد أكشات، أنا أجيت لحتى أنتقم منك يا أكشات جندال. عيد الأنوار هاد رح ينحفر بذاكرة العيلة هي وبذاكرة كل الناس اللي عايشين بهالمدينة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.